احلى تتبيله ممكن تعمليها، وكل اللي هياكل من الفراخ دي هيسالك انت عامله الطريقه ازاي، ومش هيسيبوكي غير لما يعرفوا الطريقه. بيحصل معايا كده كتير في الوصفه دي بالذات. الفراخ تتبيلتها بالزبادي، التتبيله روعه، سهله في الفرن، فراخ مشويه جميله ومش متعبه. هنبدا الوصفه، وان شاء الله الوصفه دي تعجبكم جدا جدا جدا. معانا هنا بصل، طبعا انت هتقطعيه يعني. ومعانا هنا زبادي على حسب الفراخ اللي عندك، هتحطي زبدية، هتحطي علبة زبادي يعني، هتحطي 2 براحتك. هنجيب ملح، بهارات برضو اللي تحبيها حطيها، انا حاطه 7 بهارات فيها كل حاجة. ومعانا كمان خل، ومعانا كمان عصير ليمون. هتعصر الليمونة، وطبعا الليمون بتاعنا بنغسله هنعصره وهنضربه مع الخلطة دي في الخلاط بقشره كده. مفيش اسهل من كده. بعد ما اتضربت بالخلاط هتبقى بالشكل ده، لونها احمر شوية عشان البصل كان احمر. هنجيب بقى الفراخ بتاعتنا اللي احنا مقطعينها 8، او براحتك زي ما تحبي تقطعيها قطعيها. وهنغرقها خالص في التتبيلة، ما نخليش فيها حتة غير لما تكون الخلطة عليها، الفرخة كلها بالكبد بتاعتها بكله كله يعني. هنغطيها كده بالتتبيلة، نغلفها كلها يعني لحد لما، ونسيبها كده ايه، ساعتين على حسب وقتك برضو، ساعة او ساعتين. بعد كده هنجيبها بالتتبيلة بتاعتها دي، هنحطها في الصينية اللي احنا هندخلها على طول. وهقول لكم على طريقة التسوية دلوقتي. طريقة كده خلاص حطيناها في الصينية. طبعا الفراخ من غير ولا نقطة زيت ولا اي حاجة، هي يدوب الزبادي بس، وبتبقى خفيفة وتحفة وجميلة. بعد ما تبلناها ساعتين هنحط عليها كوباية مية وعلى البوتاجاز نسيبها تستوي السوى الحلو بتاعها. بعد كده ندخلها في الفرن، تحت مش فوق، تستوي تكمل سواها برضو. ولو عايزة مية هنحط لها. وبعد كده لما تستوي خالص وتدوب زي ما انت تحبيها، حطيها تحت الشواية تاخد اللون اللي انت شايفاه ده. طبعا هنا الفراخ دايبة جدا، مش عارفة امسكها عشان سخنة قوي لسه طالعة من الفرن طبعا. دايبة، ريحتها روعة قلب الدنيا. لو الوصفة عجبتكم لايك وشير، واشوفكم بألف خير.